السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة جديدة اللي هي السمك المشوي بالفرن. وصفة كتير طيبة وبمقادير بسيطة وبتحضريها يعني بفترة بسيطة. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير طريقة التحضير وأتمنى لكم فرجة ممتعة. يلا تعالوا نشوف مع بعض المقادير. في عندي هون سمكتين كبار من السمك الباس، فتحتهم من الظهر ونظفتهم طبعا بالليمون وبالملح منيح، وبعدين اهم اشي صفيتهم ونشفتهم محارم الورق المطبخ. في عندي هون بندورة اللي هي الكرزية تقريبا كاسة صغيرة، وفلفل الوان مع فلفل بحري احمر. وفي عندي هون طبعا انا هون عندي كميه كبيره، بس بدي اخذ معلقه كبيره من الكزبره الخضراء ومعلقه كبيره من البقدونس الاخضر مقطع. في عندي هون 4 معالق زيت، 2 منهم زيت زيتون كبار و2 منهم زيت قلي اللي هو النباتي. وفي عندي هون ليمونه ونص، عصير ليمونه ونص عصرتهم. هون عندي نص معلقه صغيره من الزنجبيل باودر، نص معلقه صغيره من البابريكا اللي هو الفلفل الاحمر، معلقة صغيرة من الفلفل الحار مجروش اختياري فيك تقللي، معلقة صغيرة من الكمون، معلقة صغيرة من الكزبرة اليابسة، ملح، توم، معلقتين كبار من التوم، وفي عندي هون معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. هذه هي كل المقادير اللي بنحتاجها. تعالوا مع بعض نشوف كيف بدنا نبهر السمك تبعنا ونفوته على الفرن. خليكم معي. في هون عندي صحن صغير بدي احط فيه كل البهارات تبعوني. بحط فيه الكمون، نحط فيه الزنجبيل مع البابريكا، نحط فيه الفلفل المجروش، بدنا نحط الكزبرة اليابسة، الفلفل الأسود، الملح لا بدي أملح فيه السمك هيك دايركت. بدنا نخلط هلا البهارات هاي كلها مع بعض. طبعا انت فيك تحطي البهارات اللي انت بتحبيها للسمك. انا بحب هاي البهارات اللي جهزتها معاكم. هيو السمك انا بعد ما قلت لكم بعد ما غسلته وصفيته لازم ننشفه، ما نخلي فيه ولا نقطة مي عشان البهارات هيك تمسك فيه احسن. زائد اشي هذا السمك اسمه سي باس، موجود في اسواق هون بامريكا، ما بعرف شو اسمه بالعربي. وخليت على السمك يفتحه من الظهر عشان بدي افتح السمكة واحشيها من فوق، هيك بتطلع معانا السمكة المشوية اطيب. هلا هون اول شي بدي املح السمك. السمك طبعا بده ملح كتير. نملح السمك تبعنا. طبعا انت على حسب الكمية اللي بدك اياها، كل واحد بدك تجيبي 2 فيكي 3 فيكي تكتفي بوحدة. انا هون اعطيتك المقادير اللي بتكفي 2. هلا بدنا نبهر السمك تبعنا. نتأكد انه نحط البهارات في كل السمك تبعنا. هلا بدي افركه بايدي. هلا نفرك السمك بايدنا منيح. هاي طريقة سهلة وبتجهزيها بسرعة ومش محتاج تنقعي. بدك تحطيه في ثلاجة نص ساعة ساعتين ليلة كاملة، هذا برجع لك، اما هو مش محتاج. هلا هيا بهرته على اساس انه يتشرب البهارات. انا ما حطيت الزيت بالاول، لو حطيت الزيت بالاول البهارات ما حتمسك فيه. هلا بدي احط الزيت تبعي. زي ما قلت لكم انا هون خلطت ما بين زيت زيتون وزيت قلي. مرات انا بحط زبده مذابه كمان طيبه.
اليوم بدي اعمله بطريقة مختلفة، المرة الجاية برجيكم طريقة تانية. لازم نحط له زيت عشان ما ينشف معانا وبيطلع طعمه كتير طيب. هلا بدي احط الثوم. هاي الطريقة سهلة، جربوها وقولوا لي رأيكم. نحاول الثوم. انا هون في صحن بدي ادير الفلفل شوية، بدي احط من معلقة. هلا بدي احط معلقة كبيرة من الكزبرة الخضراء. انا مكترة لانه بدي اعمل خضار سلطات جنب السمك ورز السمك. هلا بشاركه معاكم بس على السريع، انا مشاركاه معاكم في وصفة في السمك في قناتي، بس بدي اشاركه معاكم اليوم هيك بطريقة سريعة. هلا بنضيف طماطم الكرزية وبنضيف الليمون. هلا بضيف الثوم اللي ضلت. وهلا بنحط شوية ملح، خلص كمية بسيطة، ومعلقة من الزيت. خلص نخلط الخليط تبعنا منيح. هي الخليط هذا جاهز، هو اللي بدي احطه فوق السمك. هلا باقي عصير الليمونة ونحطه على السمك بعد ما مسك البهار في السمك تبعنا. انا هون بدي استعمل هاي الصينية للفرن اللي بدي اشوي فيها. انا غلفتها الالومنيوم هذا بيبر، غلفتها فيه عشان ما تتوسخ، هيك اسهل. وهلا حطيت عليها الشبك هذا. هلا بدنا نحط السمك تبعنا، لان انا بدي السمك تبعنا الجلده من تحت كمان تتحمر. فيك تحطي لو ما عندكيش فيك تحطي بس ورق سلوفان او تغطي الصينيه وتحطيه على طول. هون حطيت السمك تبعي. هلا بدير عليه من الحشوه هاي اللي عملتها معاكم. بدي باقي الحشوه هون، ريحتها كتير طيبه. الحشوه بتخلي السمك طري مستوي وبتعطيه طراوه، طبعا طعم طيب. هي بعد ما جهزت السمك تبعنا وحطيت عليه الخضار هاي اللي عملناه مع بعض وزبطوها. طبعا انا شغلت الفرن على 400 فahrenheit اللي هي 200 سلسيوس. بدي ادخله الفرن مكشف هيك، ما بدي اغطيه، مدة تقريبا 20 دقيقة باخذ معي. وبعدين لما اشوف السمك هيك صار فليكي واشي افحصه انه استوى، بفتح عليه بس احمره من فوق وبرجع لكم. خليكم معي. في هون على طنجرة على النار حطيت 4 معالق زيت قلي اللي هو النباتي، حطيت عليهم بصلة ناعمة. وهلا بدي احركهم لحد ما ايش البصل تبعنا يصير بني، يعني قريب انه يعني بني غامق، بس بدنا ننتبه كل شوية مع التحريك. خلاص هون بدي انزل، طبعا انا كنت غالية مي، هلا بدي انزل مي تبعتي. طبعا نبعد وشنا لانه بيطلع بخار هذا حامل، انه البصل الزيت سخن، البصل سخن، بدك تبعدي وشك يعني انتبهي. طبعا انا هون استعملت مية مغلية، بدي اخلي البصل مع المية يغلوا مع بعض. لا هلا بدي انزل عليهم هلا معجون طماطم معلقة واحدة كبيرة، وهون ملح طبعا حسب ذوق، ونص معلقة صغيرة من الكمون. وهلا بدي اخلط البصل مع معجون
طماطم مع بعض لحد ما يتجانسوا، وخليهم يغلوا لهم ابو 10 دقائق هيك غلوه مع بعض. وبعدين اكون انا الرز نقعته له نص ساعه منقوع، فبدي اصفيه وبعدين ادير الرز على المرقه هاي. خلاص هلا بدي اغطيه وخليه 10 دقائق. هلا بعد ما خليناهم البصل مع البندوره غليوا والبهارات، هلا بدي اسقط الرز. انا هون استعملت الرز اللي هو الجاسمين، رز الجاسمين والجاسمين رايس. استعملت 3 كاسات. هلا بدي احركه. طبعا زي ما قلت لكم لكل كاسة رز، انا هذا الرز اللي هو رز الجاسمين رايس حبته قصيرة وشوية. هاي فيك تستعمل الرز المصري او اي رز انتو بتحبوه. طبعا بالنسبة للمعيار انا لكل كاسة رز 1.25 كاسة من المية السخنة المغلية او من المرقة السمك زي ما بدك. خلاص هيو بعد ما بدأ غلي وبدأ يتشرب، هلا بدي اوطي عليه واخليه ربع ساعة. طبعا على حسب ايش الغاز عندك، وطيته على الاخير او فيكي قبل الاخير بشوي. خلاص هيك بدي اغطيه واخليه ربع ساعة. هيو السمك تبعنا بعد ما طلعته من الفرن اخذ 20 دقيقة من تحت، وبعدين فتحت عليه الشواية 4 دقايق، اخذ هاي اللون تحميرة الحلوة شايفين كيف، لحد ما صار السمك هيك فليكي، يعني بيجي هيك قطع بيفت عن بعض. وان شاء الله برجع لكم برجيكم اياه عند التقديم. طبعا الريحه ما احكي لكم مش خطيره، ان شاء الله تجربوه وتقولوا لي رايكم. وهي وصفتنا بعد ما جهزت. شفتوا كيف السمك ريحته وشكله عن جد كتير طيبه. اتمنى تجربوها وتقولوا لي رايكم. طبعا انا قدمت معه الرز السمك وسلطه خضراء، في معه صوص، وانا جمبري بس ما حبيتش اصور. المره الجايه بصوركم جمبري لحاله. هيو بدي اورجيكم السمك كيف من شايفين كيف صار فليكي. طلع شايفين السمك كيف استوى معانا، شايفين وتحمر. وان شاء الله وصفة اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتقولوا لي رايكم. شكرا على مشاهدتكم، ولا تنسوني باللايك والاشتراك والشير مع الاصدقاء. وشكرا لكم، الى فيديو قادم باذن الله.